هلا يا مرحبا حياكم الله عند ابن جبان. ابن جبان رحب الضيوف وفي بني عمه. هلا يا صاحبي سلطان، وش العلم يا سلطان؟ وانا خبرك شاعر معتبر برابك الذمة. يدوم الكلب قايا الوائلي في حفلة الولانة. مهمة وانت يا شاهر عقيد وراعي مهمة. انا احترمك واعزك واستحي منك بعض الاحيان، لكن الباري قال لي جنبك لا تلتفت يمه. يدور الوقت لكن من هو اللي يزن الميزان؟ أكيد إنه من أهل الطايلة والعرف والهمة. تعمدت الخطايا الهاجري ولا من النسيان؟ نبى منك الحقيقة دام خلق الله ملتمة. أنا اللي وازن الميزان بالحبة وبالنشانة، وانا اللي لو يموتون البشر ما يحترق دمه. عطيناك الحقيقة كلها بالشرح والعنوان، ولبسناك بشتى العز من كمه ليا كمه. تقول وانت اللي سبب النكبة على الاخوان. الا يا مطيب البندق ليا سلمت من الزمة. انا اللي من فعولي باني بيتي على السيسان. تعرف الوايلي بالعز من قمه ليا قمه. من بعد حب إلى الملك سلمان. ولا مني زعلت أنا سي الطيب حليب أمه. لقيتك في الحديقة تقطف من الورد والريحان، على كيفك ترش الورد بالريحان وتشمه. تبى تشرب من الدخان لين يخلص الدخان. نبادلك الغلا والضامية ترد على الجمة. أنا وأنت تخاوينا سوى من شان ولا شان، ولا يضحك علينا راعي الضحكات والنمة. ترى هذه عصا موسى وهذا خاتم سليمان، وابو جمجم ما خافه يروح بدون جمجمه.